السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في الجزء الثالث من الكوبايلوت مساعد الطيار. كأنك أنت راكب طيارة وأنت الطيار فمحتاج تنام شوية، فممكن تشغل الكوبايلوت أو السواق الأوتوماتيك بحيث إن هو المهام التقليدية والروتينية بنعملها لك. فمثلا مطلوب مني إن أنا أعمل فيش بون دايجرام. تمام، فأنا ممكن أقول له البرومت بتاعي البرومت اهو، اقول له انا شغال ايه، فاجي هنا. تمام، من هنا ابدا اختار بقى انا محتاج رد سريع ولا يفكر براحته ولا عايز استخدم جي بي تي سينك ديبر. واقول له هنا اهو، واقول له انا مثلا بروجكت انجينير، وبعد كده اديله المشكله او بروجكت مانجر. تمام، assist me using a fishbone diagram تمام، واقول له ايه، فنلاقي ان هو عمل لنا الاناليسيس بالشكل دوت. طبعا مش لازم يكون كلامه كله صح، لازم انت تتاكد وتقراه بشكل قوي. ما تحاولش تساله في حاجه مش في مجالك، لان مش هتقدر تفلتر او مش هتقدر تكتشف الخطا موجود فيه. طيب نرجع تاني اهو. ممكن مثلا نقول له انا عايزك تو دي بروبلم سولفينج بالشكل دوت. هقول له ده البروم بتاعي، وتقول له بقى على المشكلة وهو يبدأ يفكر معاك في الحل بتاعها. بروجكت مانجر ان ديلي بروجكت، فيبدأ ان هو يديك خطوات الحل وخطوات التفكير. تبدأ انت تفكر معاه تقول له لا والله النقطة دي موجودة فعلا في المشروع، النقطة دي مش موجودة في المشروع، وهكذا تمشي معاه خطوة خطوة. تمام، بس هو سهل لك الموضوع ومشي معاك بخطوات كويسة، فتقدر تقول له وات وير وين هو هاو ماني، او تقدر تمشي خطوة خطوة معاه. طيب السمرايز ممكن يبقى عندي برومت كبير. تمام، فعندي تكست كتير، فاديله التكست ده هو يبدأ ان هو يلخصه، او تقول له اشرحه لي. يعني ممكن تقول له الجزء الصغير ده عايزك تشرحه لي، وممكن تقول له العكس، الكلام الكتير ده عايزك تلخصه لي. تمام، الميزة برضو ان انا ممكن ارفع ملف مثلا، ترفع صورة، ترفع ملف وورد، ترفع اي حاجة. ماشي، ممكن تقول له الملف دوت، تقول له لخص لي الكلام دوت، وبالعربي لخص لي محتوى الملف. هو يبدأ يفتح الملف ويبدأ ان هو يتعامل معاه ويجيب لك الملخص بتاع الملف دوت. تشغيل OCR Optical Character Recognize، لما يكون في حاجة معمول لها مسح ضوئي بلخص لنا المحتوى هوت الفكرة العامة، وشرح المايكروسوفت كوبايلوت وازاي نستخدمه، وهو والحالات الاستخدام بتاعته، وازاي نحصل على نتائج قوية، والأمان. تمام، وتبني كوبايلوت داخل المؤسسة. نفس البرزنتيشن، نفس الكلام اللي احنا شغالين فيه. طيب ممكن دوكومنتس مثلا تبدأ تقول له لخصولي بكتاب كبير. ممكن كود. تمام، يعني ممكن تيجي هنا كود في البرمجة فتقول له ساعدني، اكتب لي كود بايثون للتحميل من اليوتيوب. طبعا هيقول لي خلي بالك ان دي حاجة غير مرخصة، فلازم تستخدمها في الفيديوهات اللي اليوتيوب سامح لك تحملها. يعني هو بيخلي المسؤولية بتاعته الأول. تمام، وبيدور لك على بدايل ويقترح لك كود. تمام،
فبيقول لك ايه، خلي بالك استخدام، يعني هو اداني كود تمام، بيقول لي لازم تسطب الملف دوت، وبعد كده جاب لي الكود. تمام. طيب هقول له اريد التحميل من قناتي، وهي وانا سامح بهذا، عشان يديني الكود بقى. خلي بالك في هنا فيو برومت، دي تخزين للبرومت. تمام، افضل البرومت ده البرومت بتاعي. طب ازاي اعمل حاجه زي كده؟ تيجي هنا على البرومت بتاعك، هيظهر لك دي، فتقول له ايه سيف برومت. ده لينك تقدر تديه لاصدقائك، ده كوبي تنسخه، ده ايديت تعدل. تمام، بدأ هو يكتب لي الكود. تمام، وبيديني طريقة الاستخدام نفسها عشان اعمل. ماشي، فيقدر يكتب لك كود بشكل كويس. ايميل رايتنج ممكن اقول له اكتب لي ايميل عشان مثلا عندي اجازة مثلا. تمام، على فكرة هو ساعدني كتير في عمل البرزنتيشن دوت. مش هو بس، يعني كذا موقع خاص بالذكاء الصناعي، فلذلك كل اللي احنا بنقوله ينفع ان انت تستخدمه بسهولة جدا في اي موقع تاني. مش محتاج ان انت تفكر ازاي اعدله عشان يناسب جيميناي، لا هو جاهز. برين ستورم ايديا، اقول له هات لي 5 افكار مثلا عن الواحد ازاي يتطور في حاجة معينة، فيبدأ يفكر معايا. وممكن اقول له لا الفكرة دي محتاجة تطوير، لا انا الشركة بتاعتي قطاع خاص مش قطاع عام، وهكذا. فتبدأ تمشي معاه خطوة خطوة لحد ما تطور الافكار اللي هو بيطرحها عليك. التكنيكال يبدأ بقى يشرح لك explain the benefit of using IFC standard، انجليزي وعربي وعربي. فيبدأ ان هو يحط الافكار. اها، داتا اناليسيس، ممكن يكون عندك داتا معينة، جدول اكسل كامل، فتديهوله وهو يبدأ ان هو يعمل اناليسيس ليه. تبدأ بقى تشوف ملف اكسل، لا ده مثلا كنا عاملينه مش معرفة حقيقية يعني. انا قلت له اعمل لي ملف فيه شوية بيانات على اساس ايه اشرح عليها، وهو عمل لي الملف دوت. فبيبدأ ان هو يفهم الملف دوت. اها، فيبدأ يجيب لي كل حاجة خاصة بالملف دوت، ويحلل لي المهام اللي موجودة، لو فيها تأخير، لو في بيندنج ان بروجرس كومبليتد ديليد، كل ده موجود اهو بالتفصيل. طيب ممكن نقول له اعمل لي ديلاي تاسك ليست فور بيم سبيشاليست اهوت.
او بدأ يعمل لي اشكال بيانية في الاكسل. دي حاجات كتيرة بقى ممكن انت تجربها. هديك الملف ال- دوت تقدر انت تشتغل عليه. البروجكت مانجمنت كذا برومت، حاجات خاصة بالمدير المشروع، حاجات خاصة للميلاد، حاجات خاصة بالبيم مانجر، ريبورت رايتنج، وهكذا. دي مثلا بالجريك، جالك ايميل وانت مش قادر تفهمه، فتقول له ترجم للعربي وتديله الايميل. ممكن تقول له ما هي هذه اللغة، فيبدأ ان هو يقول لك ان دي يوناني. خلي بالك ان انت ما تدوش برومت صعب في كذا حاجة في نفس الوقت. يعني حاول انت تخلي البرومت بتاعك سهل. دي مواقع هتفيدك في عمل البرومت، وحاول تبدأ من النهاردة، حاول ان انت تستخدمه في الشغل بتاعك. شكرا لكم. انا اسمع مرسلين، استمتعت بالحديث معكم.